السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم عمار من قناة عمار جيمر. ان شاء الله يا اصدقائي النهاردة هنبدأ تالت حلقة في سلسلة ماينكرافت، وهنعمل مزرعة الويت، وممكن لو عرفنا نعمل مزرعة الحيوانات هنعملها. فيلا نبدأ يا اصدقائي. فر... فرجعت لكم اصدقائي، وانا كنت مجمع الحاجات دي كل الخشب قبل الكواليس بساعة كده يا اصدقائي، والحاجات يعني مجمع خشب واللحم دوت اللي هو اللي معاه دوت انا اصدقائي كنت مجمعه اللي هو في الحلقه اللي قبل اللي فاتت، مجمعه قبل الكواليس برضك. كنت جايب خشب من دول اللي هو الجنجل اللي هو الخشب اللي بره ده يا اصدقائي، وجايب مجمع من الخشب ده، وده البتاع، وده الجلد اللي انا جايبه من البقر، وجايب منه اللحمه اهوت يا اصدقائي. فهجهز الحاجات يا اصدقائي، الخشب وكل حاجه بتاعه المزرعه، وارجع لكم اصدقائي. فرجعت لكم اصدقائي، وبعد ما جبت السيد وجبت الاداة اللي احنا بنحرد بيها الارض، وجهزت خشب لو عوزنا، وجهزت كام واحد عشان لو خلصوا. والمنطقة اللي احنا هنعمل فيها مش عارف هتبقى صغيرة كده، ويعني على قدنا بس تجيب لنا اكل حلو نعملها في المنطقة دي. ورجعت لكم اصدقائي، وبعد ما خلصناها بس السيد اللي معايا ما كفاش، بس ان شاء الله يعني الحلقة الجاية لما ده يطلع نبقى نحطه تاني. فانا اصدقائي هعمل مزرعة حيوانات كده صغيرة، صغيرونة كده، نجمع فيها الحيوانات عشان احنا الاكل اللي معانا حلو يعني، بس لو احتاجنا تاني يا اصدقائي هنجيب منين. فانا معايا بون ميل، عظم، فهكبر شوية زرع عشان اقدر اسحب بيهم الحيوانات، بس اعمل لهم مكان الاول. استنى. اعمل لهم مكان الاول يا اصدقائي عشان يعرفوا يقعدوا فيه. هو في يا رب بس يكفينا، اكيد هيكفينا يا اصدقائي، اكيد هيكفينا واكتر كمان. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
هيكفي اكيد. فانا اجيب دول واجيب دي، نكبر واحدة فيهم. حطينا واحد سيد، ناخد ده نحطه في ايدينا اما نعمل مكان، نعملهم مكان جنب البيت. من هنا خطأ فني. فإن شاء الله أصدقائي الحلقة الجاية ممكن نعمل مثلا، ندور على مثلا نعمل بيت جديد إن شاء الله. الحلقة الجاية قبل الكواليس هجمع شوية موارد، وهفكر في بيت يكون حلو، وبعد كده نعمل أنا وانتم مع حبايب. فإن شاء الله يعني، ورمضان كريم علينا وعليكم إن شاء الله يا رب، ويجعله حلو عليكم، ورمضان كريم. ربي يكفينا. انا بفكر يا اصدقاء احط الشجر، اكتبوا لي في التعليقات تحت عايزين الشجر ولا لا، لو مش عايزينه عادي انا ممكن احطه ممكن لا، قولوا انتوا بس يا اصدقاء. هنشيل دي ودي، نقسمها بالنص من هنا بالظبط. هعمل خرفان هعمل خرفان وكاو، عشان انا معياش جزر عشان اجيب البتاع، عشان اجيب الخنزير. هفتح بوابة هنا. مش عارف عملت كل البوابات دي ليه، بس يلا بقى مفيش حاجة اصدقاء عادي. 10. يلا عادي. نفتحه. عايزين معاك واحد، ايش اللي انت ندور بس شوية يا اصدقائي على خرفان او واحد، او هنجيب ده اصدقائي عشان نزوجهم مع بعض. اكل. كاو جت معانا. يلا عادي عادي. فنجيبهم، ندخلهم، خش بس، واخرج بسرعة بس كده. هنزوجهم أول لما نجيب بتاع، أول لما نجيب ويت. عايزين كمان واحدة، كمان كاو واحدة. هنا كده. فالمشروع ده المشروع ده يعني يا أصدقائي برضك مش هتعرفوا الحلقة دي، ممكن مثلا الحلقة الجاية أو اللي بعديها، حاجة زي كده يعني يا أصدقائي. أو ممكن مثلا ما تكونش الحلقات الجاية، ممكن تكون مثلا في حلقة تانية. طلبتها. تعال يلا تعال. ورجعت لكم أصدقائي بعد ما دخلتهم. أنا دلوقتي هكسرهم. يلا تعالوا، انت واحدة، خدت اتنين، انت واحدة. يلا تكسروا وهاتولنا بيبي صغير.
نروح برضه نكاثر الخرفان. لازم احطلهم نور. استنى يا اصدقائي احط نور بس الاول عشان الموبز. يلا نكسرهم، مش لازم ندخل. انت واحدة وانت واحدة. يلا حطوا لنا خروف صغير. الخروف الصغير. فدي كانت حلقتنا النهاردة يا أصدقائي، أتمنى تعجبكم، وأتمنى تشتركوا في القناة إذا كنت منتش مشترك، وتحطوا لايك. فمع السلامة يا أصدقائي. Okay, now hop up in that Rover and pretend like I'm a chauffeur. Windows down, that's that music locker when we rollin'. Flying out on private, take that jet down to the islands. And mine, show you off in Lambos out on Collins. I'll be